السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. قبل من كل شيء نقولوا بسم الله على بركة الله، ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، ونتوكلوا على الله. هاد الفيديو البنات غادي نشارك فيه بزاف الحاجات اللي زويونين بحال الكب كيك اللي بزاف ديال البنات اللي قالوا لي شاركي معنا، مرحبا على الراس والعين. غنشارك معكم واحد الحيلة زوينة كتعطروا بها الدار ديالكم، كتبقى معطره واقتصادية وغزاله. وهاد الكاب هاد الكاب كيك البنات راه ما كتسقيهم ما والو، هما ساقين راسهم براسهم، يعني ساهلين وناجحين 100%، ينفعوا لوليداتكم وكيجيو معلكين غزالين غزالين زوينين بزاف. وعاد يعني بلا ما كتحتاجوا لا تسقيوهم لا والو. قبل من كل شيء غنقول لكم البنات شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم عليا، الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا، والله زعما الله يكبر بكم. هنا اختي حيت الفيديو بديتو معكم حتى العشية، سقيت البنياتي كسيكسوا كتغدينا به، الحمد لله، نقولوا اللهم اديما نعمه وحفظنا من الزوال. حيت فايسه شاركت معكم الكسكسو شحال من نوبه، يعني قلت ما كاين لاش نعاود نشاركو معكم. هذا الفيديو البنات فيه تعطير واحد الحيلة زوينة وجد اقتصادية اللي كتخلي لكم الدار ديالكم الريحة ديالتها نقية وزوينه، وكتبقى واحد الريحة زوينة. وهكا هذا واحد الاخت كانت قالت لي عافاك تقولي للبنات يدعيو معايا في الفيديو هذا، يدعيو معاها البنات. شنو قالت لها؟ كانت قالت لي حفصة يا ربي امين، الله يرزقها يا ربي. والله دعيو معاها البنات، كتبات لي في ال commentaire مرحبا اختي، علاش لا، انا ما غنخسر والو، غنطلب الله سبحانه وتعالى ونقولها للبنات، يعني ما خسرت حتى شي حاجة من عندي، نقول البنات كاملين يدعيو معاك بداكشي اللي تمنيتي. صافي كيف ما قلت لكم اختي، هنايا غادي ندوز الشيته. واحد ال produit زوين كناخذو بحال ما هكا، راه كاين هذا، راه كاين نيس عاوتاني في حالو في كافور، كيدير غير ب 15 درهم، ماشي في كافور يا ربي، في بيم، كتغلط لي كتمشي ليه في بيم البنات، كاين بحالو نيس خوه كاين في بيم كيدير غير 15 درهم، حتى هو كينقيو كلشي، كنسيق به. انا غنشاركو معكم نيس هنايا. ملي كتكون الدنيا عندي موسخه وداكشي، ولا بغيت ندير la javel لا والو، كنديرو كيحك الدنيا، كيحك الدنيا وكينقيها. وكاين نيس بحال نيس راه في بيم كيف ما قلت لكم غير ب 15 درهم. وبالنسبة للاخت اختي اللي سولاتني قالت لي واش كيكون حداكم تما كاين في الجمعة، والله الا مشيت اليوم على قبلك باش نشوف، بصح نيس ما لقيتوش، قال لي لا راه ما جبناه شي. وداك الاخت اللي قالت لي بالنسبة على كافور راه مقاطعين الكافور، ما في حقها والله لا كطير من البال، ما نعاودش كاع نمشي ليه، ما عندي ما ندير به. انا غير داك النهار باش كنت مشيت ليه كنت شفتهم تما كاين دايرين الصفر ودايرين الازرق بجوج ب 40 درهم. هادشي اختي باش انا قلتها ما في حق مقاطعه، ما طارت لي من بالي نهائيا. صافي كيف ما قلت لك اختي، صافي هادو هما اللي سولوني، نتمنى من الله نكون جاوبت. والاخت راني شحال من وحده جاوبتها في ال commentaire، واللي ما جاوبتها شي تسمح لي وتعاود تفكرني، حيت الكومونتيرات كيهبطوا لي والله الا ما كيبقاوش طالعين لي. اللي ما هكا سولاتني على شي حاجة وما جاوبت شي تعاود تكتبها لي. صافي هنا اختي كيف ما شفتوا البيت هكايا طرفتو قديتو، حيت ما فاقوش لي البنات بكري اليوم، بقى معطلين هكا في الفياق. صافي خليتو حتى من مور الغدا هكا عاد طرفتو. كتعرفوا كيبقاو بعد نوبات كيجلسوا هنا كيتفرجوا كياكلوا كلشي، كتلقى كتصبح البيت كيصبح حالته، والله الا كيصبح حالته. عاد مسحت الغبرة طرفتو قديتو، صافي حيدت كل حاجة رديتها لبلاصتها، نقيس الدنيا. حقا بيت الكلاس زوين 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 بزاف، ولكن كيف ما كتعرفوا انا ما كنجلسوش شي فيه بزاف، راه حيت هما كينعسوا فيه البنات اغلبية وسط الدار، واخا كيعجبني الكلاس فيه والله الا البنات ما كاين ما احسن من بيت الكلاس في الدار، تيجمع الجلسة ما كتبقاش الجلسة مضرة. في حقا كتحسي بداك الدفء بحال اللي كنا في دار والدينا حنا، ما في حقا ما كان عندنا لا نوامس لا والو، كان غير بيت واخا الدار تبارك الله كانت كبيرة وفيها الطبقات وداك الشيء، ولكن ما كانش عندها بيت الدراري. كتعرفوا الناس ديال زمان ما كيركزوش على بيت الدراري، كتكون الصالات كيكونوا البيوتا كيكون وسط الدار المرح وداك الشيء، كتبقاي كتفتقدي ديك الجلسة ديال بيت الكلاس. واخا عندنا في ال séjour ولا الصاله ما كتجينيش بحال ديك اللمة ديال بيت الكلاس، كيعطي واحد الدفء زوين زوين والله الا كيعطي واحد الدفء زوين للدار. ولكن الحمد لله ما عندنا ما نديرو، الديور صغار هما هادو، ما عندنا ما نديرو، الحمد لله الحمد لله عليهم والله الا الحمد لله. وصافي كيف ما قلت لكم، صافي اختي غندوز الشيته هي الاولانية، غنحيد داك الترابات والزريعه والتشيبس وكلشي، راه كلشي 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 كيصبح في داك البيت، داك البيت زمان كان كيصبح فيه. هذا اختي هو ال produit اللي قلت لك، راه كاين عاوتاني خوه نيت في كافور داير غير ماشي كافور في بيم، راه داير غير ب 15 درهم. راه مشات هذا دابا نشاركو معكم، دابا نصوروا لكم ونوريه لكم. كينقي الدنيا، راه كنت قبل شاركتو معكم البنات في واحد الفيديو، كينقي الدنيا كينقي. ان شاء الله هنا الفيديو اللي غادي نلوح عاوتاني مور هذا. غنشاركو معكم، راه غير ب 15 درهم كيفرك لافابو، كيفرك la chasse، كيفرك الجليج، كلشي. انا ملي كيبان لي الدنيا تكرفصات كنديرو. والعصا عصباتني يا اختي ديال الشيتا، كتوقع لي فيها يا اختي دغيا ولاو هاد العصاوات هادو. في اخباركم كانوا قبل كنت كنشري العصا البنات ما كانش دغيا كتحفى، هادو دابا الشيتا كتبقى مزيانه. والعصا يا اختي راه دابا هادي جوج مرات وقعت ليا، كانت حفات وبدلتها عاوتاني وخديت هاد العصا هادي. ما عرفت اختي ولاو هادو ديال العود دغيا دغيا كيخسروا، والله ما عرفت، ما فهمتش علاش. انايا صافي غادي نسيق الناس هاد البيت هذا، غادي نسيق الدار، غندوز على الطواليط هكا، غندوز الغبرة، غنحيد داكشي صافي. وغادي نمشي نصايب معكم هذاك الكاب كيك البنات، كيجي زوين بزاف واعر، والله الا كيجي زوين بزاف واعر. شنو بغيت نقول يا سيدي ربي، شي حاجة طارت لي من بالي. مشات لي والله. صافي اختي، في الحقيقة كيف ما قلت لكم داك ال produit مشات، شي حاجة كنت باغا نقولها وعييت ما نتفكر ومشات ليا، والله الا مشات لي من بالي. صافي كيف ما قلت لكم اختي داك ال produit كينقي الدنيا. وهذا اختي داك السنيكروا ديال العبار كناخذو غير ب2 دراهم من السيترون، 4 دراهم اللتر، كيبقى هذا ريحته هذا ال rose هذا زوينة زوينة، كناخذو من السوق والله الا كتبقى ريحته مجهده في الدار، كتعجبني نقية نقي، كيعطيك ديك ريحه النقا ديال بصح. ملي كنحك هكا الارض كنحكها بداك ال produit ولا بجافيل وتيد ولا باي حاجة، صافي ملي كندوز شوية في النوبة الاولى والثانية كنديرو زوينة ريحته والله الا لا زوينة بزاف، وعاد كتعطي واحد الريحة ديال النقا غزاله غزاله. واحد الاخت كتبات لي قالت لي والله الا مزيان ونقا كون يبقى راه الحمد لله زعما. وصافي صافي اختي مسحت الغبرة ديالته، طرفت الحويجات، الحمد لله الحمد لله. هادشي اللي غادي نقوله. صافي اختي هنا خليت البيت حتى نشف، صافي على ما دوزت الدار كاملة الجفاف. بالنسبة للاخت اللي سولاتني على هاد الطابيه هادي راها زوينة، كنا خديناها حفصة من ايسي ويكيكي. ايسي ويكيكي لا ماشي ايسي ويكيكي، ايسي ويكيكي في ديك البلاصة فين كيديروا الفراج ديال الدار، راه حدا la caisse. غتمشي اختي الايسي ويكيكي راه حدا la caisse، كيكونوا ناقصين الثمن ديالها. انا خديتها في الوقيته ديال البرومو كان نص ديال الثمن ديالها. صافي هنا اختي غادي ندوزو للكيك ديالنا كيف ما قلت لكم، كيجي les cupcakes cupcake. صافي مشات لي الكيك ديالنا اختي، كيجي زوين كيجي اقتصادي. غادي ندوزو اختي باش غادي نصايبو. كناخذو جوج طروفه ديال الشكلاط، انا كناخذ هاد الباكيه هادي كتعجبني، كتجيني احسن ما كنبغيش ناخذ ديك المحلوله من عند الحانوت، ما كيعطينيش خاطري اختي ليها. كناخذ هادي كتقام اقتصادية. صافي كناخذها، كتاخذ واحد كاسرونه كديروها bain-marie، كديروا اختي داك الشكلاط هو الاولاني كيذوب. ملي كيذوب اختي كتزيدي عليه كاس ديال الزيت، كتزيدي عليه كاس ديال الماء، وكتحركيهم مزيان. صافي كتحطيهم. صافي كنديروا اختي، كنحتاجوا لهاد المقادير ديال الكيك هذا كنحتاجوا 4 ديال البيضات، كنحتاجوا اختي كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الماء اللي خوينا في الشوكولا، جوج خمارات الكاكاو، واحد المعلقة اللي كتكون عامرة ولا هذا ولا جوج ما عامريش، نتوما كتشوفوا انا كندير معلقه كبيرة اللي عامرة ديال القهوة اللي كتذوب دغيا. صافي وكنخدموا اختي هذا الخليط كامل هكا كتخدموا بال fouet بالطراب بال Moulinex باي حاجة، انا كنخدمو غير بداك ال mixeur تيجيني زوين هكا الكيك تيعاوني. صافي ها انت اختي كيف ما قلت لكم المقادير، 4 ديال البيضات، قبصه ديال الملح، كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، جوج طريفات ديال الشكلاط، جوج خمارات الكاكاو، كتاخذوا واحد الشاصيات نتوما واللي بغيتو ديروا، بغيتو ديروا جوج ديال ال sachet ديروهم، بغيتو ديروا وحده، اللي بغيتو استعملوه. صافي كنخدموه بحال هكا، وقلت لكم ومعلقة كتكون عامرة ديال نيسكافيه، كتكون ديال اي قهوة سريعة الذوبان اللي عندكم، انا عندي هذه كنستعملها. صافي اختي كتخدموا دوك المقادير مزيان، صافي حتى كينسجموا بعضياتهم. طحينه اختي حيت انا كناخذ غير كندير غير بيدي عيني ميزاني. هنا راه اختي شاركتو معاكم هنايا باش تشوفوا هنا ديك باش كنخدم الطحين، باش كنعبر الطحين غنعبرو معاكم حسب كاس ديال العنبه، هذاك الكاس نفسو ديال كاس العنبه. صافي اختي ملي كنخلطوا داكشي كنخويو داك الشوكولا مع الزيت، والماء. راه هاد الطريقة اللي كنديروا ديال الزيت والماء هي اللي كتعطي ديك التعليكه، كتعطي ديك التعليكه اختي سميتو الكيك ديالنا، وكتعطيه ملي كيطيب كتعطي ديك بحال داك الطبقة من الفوق بحال لاصقينو بشي حاجة، هما ما ساقينش. والخمارات انا نسيت الخمارات، كنقول شنو نسيت، وجوج خمارات. هادو اختي هما المقادير اللي كنحتاجو. وكنحتاجو اختي 3 ديال الكيسان اونص ديال العنبه اللي كنحتاجو ديال الطحين، ديال 3 الكيسان اونص اللي كيكونوا عامرين. كيف ما قلت لكم نعاود معكم المقادير. قلت لكم اختي 4 ديال البيضات، كاس الزيت، كاس السنيده، كاس ديال الماء، جوج طريفات ديال الشكلاط، معلقه اللي كتكون عامرة ديال نيسكافيه، جوج ديال الخمارات، قبصه ديال الملحة والطحين. هانتي انا حيت شي كنعبروا بعيني ميزاني بالنسبة هكا اللي بغات تشد الطحين مضبوط. هانتي اختي شفتيها 3 ديال الكيسان اونص اللي كتهز هاد الخليط هذا. صافي كنخويوهم في دوك الكويغطات بحال ما هكا، وكنزوقوهم باي شوكولا بغيتو ولا باللوز ولا ما تزوقوهمش كاع، كيبقاو بحال ما هكا. وغنشارك معكم حتى الطريقة ديال الطياب ديالهم. شفتوا بحال هكا الخليط كي كيجي، راه كيجي عاقد، يعني الطحين هو هذا اختي على حسب الخليط اللي عندي. صافي كنديروهم اختي تما، ما كنحاولوش نعمرو دوك الكويغطات باش ما يطلعوش يتنفخوا. هنا راه كنت جالسة كنخدم فيهم، جات ضحى كتعاون فيا، دارت ليا بحال داك اللي ديال اللي كتغوتي، واش تغوتي هي اللي قلت لي هذيك اللعيبة، دارت لي بحال ما هكا. انا جالسة كيصحاب لي اش راني طالقه الكاميرا كنصور، جات اختي بدات بغات تزوق معايا شوية وتقول اش كتصوري، قلت لها اه، قالت لي اختي شدي هادشي ديالك وحيدي انا غنمشي. كيصحاب لي انا ما كنصورش، بغات تكمل، قلت لها لا اختي راه جالسة كنصور. صافي تقول لي لا اختي شدي هادشي ديالك انا غنمشي. قلت لك صافي اختي كديرهم بحال ما هكا، كتشعلوا الفران، كديروها الحرارة ديالته. انا غنشاركها معكم دابا النيت كيف ما الكيك كله اللي كنشاركو معكم، كندير 150 ديال الحرارة، كنشعلو غير من التحت بلا ما كنسخنو بلا ما والو، كنشعلو اختي غير من التحت. صافي وكندير الفرفاره وكندخلهم في الفران باش يطيبوا. هانتي انا شاركت معكم هنا اختي هذا الوقت ما كنديرش الوقت، كندير غير على حساب ديك اللعيبة ديال الفران الضو ديال اليد هي اللي كنديرها باش ما كتكوني انت كتحكمي فيه. و150 ديال الحرارة وكتشعلوه غير من التحت وكديروا الفرفاره. هذه اختي هي الطريقة ديالته. وملي بغيت ملي كي هكا ملي كتشموا ديك الريحة ديالته الطياب ما كتخليوش من الفوق اختي تحمر بزاف من الفوق باش ما يقصاحش، حيت لا تحمر لكم من الفوق ما غتعطيكمش ديك التعليكه. يعني كتخشيو داك العويد في الكيك كتلقاوه طاب، كتخرجوه كتلقاوه ناشف، صافي ما كتعرفوا الكيك طاب. غير شوية ما تخليوش يشرب لكم باش يجيكم معلك، حيت لا شرب لكم من الفوق ما غتعطيكمش. هذا هو السر اختي اللي كيعطي. يعني قلت لكم داك كاس الماء وكاس الزيت وشوكولا وهكا هما اللي كيعطيو هكا هاد التعليكه هادي، وما كتخليوهش يقصح من الفوق، غير كتخشيو داك العود كتلقاوه طاب. صافي غير شوية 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 كيتحسوا به بان جمع راسو من الفوق، كتخرجوها اختي من الفران باش كتبقى لكم ديك الكيك كيجيكم معلك ملبي زوين. اما لا خليتوه من الداخل اختي، خليتوه من الفوق بحال ديك العافية كتشرب لكم الكيك، ما كتجيكمش ديك التعليكه. انا اختي عطيتكم الطريقة ديال الطياب، عطيتكم السر باش يجيكم زوين، يجيكم معلك وداكشي. انا شاركت معكم باش ما تقوليش اختي فاطمة زهراء راه ما جانيش ولا دير، انا كلشي درتو قدامكم. يعني ملي كتخشي العود كتلقايه طاب، باش تشعلي عليه الفوق غير شوية غير شوية صافي باش ما يجيكمش معلك. حفصة كتقول لي حبسي راه باش هكا باش ما يجيهمش مشروب من الفران، باش ما يتشربش لكم اختي، باش ما يقصحش لكم. غير كتحسوا بها نشف شوية كتحيدوا باش تبقاكم ديك التعليكه. صافي يا اختي، وشوفوا لي التعليكه كي كتجي، وشوفوا ديك الطبقة كي كتجي من الفوق، كتجي زوينة، كيجي بحال الا مسقي بحال الا معلك. ولكن كيف ما قلت لكم راه كنقولها ونعاودها، ما تخليوهش اختي يكرم من الفوق، غير حدو شوية كتحيدوه. ها شنو كنتفكر يا اختي من الصباح كنقول شنو نسيت. واحد الاخت اختي كانت سولاتني قالت لي الماكينة ديال بيم ولا صدقات لك. انا اختي الماكينة ما خديتهاش من بيم، ال produit اللي كناخذو من بيم، اما الماكينة واخداها من مرجان ديال LG. صدقت لي غزاله الله يعمرها دار زوينة كلشي، ولكن راه كنقولها ونعاودها اختي، ملي كنخدمها بزاف كتزاد الفاكتوره ديال الماء والضو، كتطلع اختي كت consommer الماء والضو. كيقولوا لك اختي بزاف ديال العيالات كيقول لك ما كتكونسوميش، ما كتفعلش، ما كتركش، ولكن انا كنلاحظ الفرق. الشهر اللي كنخدمها بزاف كتجيني طالعه الورقة ديال الماء والضوء، والشهر اختي اللي ما كنخدمهاش بزاف كيجيني الماء والضوء عادي. هادي باش كنقول انا شنو نسيت. كنتفكر من الصباح كنقول شي حاجة باغا نسولها. انا اختي ما عنديش ديال بيم، عندي LG، الله يعمرها دار. بالنسبة عاوتاني اختي الاخت اللي سولاتني على القطاره ديال القهوة واش زوينة ولا هذه، غزاله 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 غزاله، زوينة فوق القياس، كتخرج القهوة لذيذة، كتخرجها فنه سخونة زوينة زوينة زوينة، يعني غزاله. هذه الماركة هذه اللي عندي على قلت الله اكبر. يحبس لها اذان ونتلاقاو البنات. صافي كيف ما قلت لكم اختي كتخرج القهوة غزاله زوينة. بالنسبة لاختي سولاتني la marque ديال القهوة اللي انا اي قهوة اختي كيقولوا لي زوينة كنجربها، نكذب عليك يعني كاع القهاوي كنجربهم، ولكن بالنسبة للماكينه انا غنهضر على الماكينة غزاله. وغنشارك معكم هنا اختي واحد الحيلة ديال اللي كتعطر لكم الدار ديالكم، وكتجي غير بالنسبة ملي كتكونوا داخل دايزين حدا شي قهوة كتشموا واحد القهوة زوينة كتحسوا بواحد الراحة. يعني هذه اختي كتعطر الدار، كتعطي واحد الريحة زوينة ديال الدار، يعني ما كضر ما حتى شي حاجة. كنشد اختي الماء اللي كنغليه مزيان، كناخذ راه شوية شاركتها معكم ديك النوبة، كديري اي حاجة عندك ديال ديري فيها شميعه لتحت وتحطيها. هاد اللعيبة هادي كنت خديتها غير ب 400 ريال. كندير اختي الشميعه لتحت تماكين وكندير فيها الماء صافي، وكنخليها يا اختي كنخوي على داك الماء طايب، وكنديها البلاصة اللي غادي نجلسوا فيها وكنحطها اختي. كتعطي عرفتي كتعطي واحد الراحة في الدار. بغيتي تزيدي فيها شي ديال القرفه كتزيديها، ما بغيتيش تزيدي القرفه كديري غير قهوة، منها كتعطر الدار، منها كتحسي بواحد الاحساس زوين اختي. ديري شي فيلم وتجلسي تفرجي صافي. هادشي اختي اللي شاركت معكم في هذا الفيديو هذا، كيف ما كنقول لكم دائما، ونتفكر نتمنى من الله تكون جاوبت على كل شيء. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، ما كنتفكر واش كاينه شي حاجة. صافي اختي غندي دابا ديك هادي ديك اللعيبة اللي درت فيها. لا ما كتشربش غير كتشم بحال السطح. دابا راه جالسين وديك القهوة عاطيه ريحه، قالت لهم هاد القهوة واش غتشرب؟ هادشي داير صافي اختي ريحتها زوينة. هذا راه بناتي زعما راه قد ما كيكبروا عقلهم صغير. صافي اختي غنشعل واحد الفيلم وغنجلس اختي كنتفرج. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. والله الا قد ما لقى الانسان يستمتع في دويرته والحياة زوينة، ونقولوا الحمد لله عليها، ونحسوا بالراحة والنعمة اللي عطينا الله سبحانه وتعالى، ما كاين ما احسن منا. نكثروا من الحمد، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، والله القسم الحمد لله الحمد لله. غنقول لكم الناس كيضحكوا يا اختي. يلا حفصة راه عندي راه عرفتي زعما راه باغينا نبخروا بها، باغي نشموا ريحه زوينة. انت اختي باغا نشم ريحه القهوة، حفصة راه كتخرجي. انت اختي راه الفيديو على طبيعته كيف ما كتشوفوا اختكم فاطمة الزهراء، ما كاين لا فوحه لا والو. صافي يا اختي غنجلس اختي نتفرج هنا في هذا الفيلم، ونتمنى من الله حفصة ما تكتبش ديك الريحة زوينة، ولكن اختي ديما كتهداش. غير خليكم في راحة الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.